السلام عليكم ايتما يستما ملكة طقام بخيرين صحت لاباس يسندارم بخيرين كلشي بخير. هيا غادي نسكر غيا الطاجين البرقوق البرقوق تيقلايد اللوز ملكة طقام بخيرين صحت لاباس راه داري تشكيلين تمدو كنس رانت الطاجين هي راس نسكر الطاجين. السلام عليكم المتتبعين المتتبعات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ مرحبا بكم، يا كلشي بخير. انا غادي غنشارك معكم واحد الطاجين، انا الطاجين غادي نديرو بالزيت نورمال. ها هو الزيت، بسم الله. ها شويه الزيت، بسم الله. زيت تورنيسول، ها هو الزيت دو تورنيسول. ايوا طلعوا فيا كما راني كنطلع فيكم. مرحبا بكم. بنتي عارضه على صحاباتها، قالت لك بغاو الطاجين، قالت لك ماما ديري لينا الطاجين، صحاباتي بغاو الطاجين. ايوا قلت ندير لهم خاطرهم، وقلت علاش ما نتشارك مع المتتبعين ديالي والمتتبعات والمشاهدين المشاهدات. مرحبا بكم. ها انا كنصايب الطاجين قدامكم، ما غادي نخبي عليكم والو، ها نتوما كتشوفوا كلشي قدامكم. بسم الله. انا غندير اللحم، بسم الله. ها هو، ها نتوما كتشوفوا. مرحبا بكم، تجيو تغداو معنا. مرحبا. اليوم الحد، ما بنات الانسان ما يتغداش بكري. ها نتوما مرحبا بكم، اللي بغا يجي مرحبا. Bonjour mes frères, mes sœurs, comment ça va? Vous allez bien? Votre enfants, votre famille, tout le monde va bien? Le voilà, aujourd'hui j'ai ma fille qui va venir avec ses copines, avec ses meilleures copines. Alors, ces copines, elles voudraient le tagine. C'est des copines sénégalaises, des Malais, des Africains. Alors, elles veulent le tagine. Quelques copines, elles veulent le tagine de la mère de ma fille. Alors, je dis pourquoi pas, il n'y a pas de problème, je vais le faire. Et je dis, il faut que je partage avec vous aussi. هادي دايت ما يسمى. هاي غير درا دقح العطريه. هاني دابا انا غادي ندير العطريه. ها هي، ها نتوما كتشوفوها، ها هي العطريه. ها سي دو بوافغ، ça c'est du poivre. Pardon, j'ai oublié le sel, pardon, excusez-moi. C'est la moitié de cuillère de sel. Vous voyez? Voilà, la moitié. C'est la moitié de cuillère de sel. Petite cuillère. المعلقه اللي مزين، هاتي نص المعلقه اللي مزين تيسنت، نص المعلقه صغيره ديال الملح اخواتاتي. ها هي، ها نتوما كتشوفوا. هنا شويه د البزار، ان بو دو بوافغ، يميكل الابزار، يميكل الخرقوم، شويه د الخرقوم،
un peu de le colorant jaune, le curcum, le voilà jaune, le gingembre un petit peu, skinjbir chouïa, piment doux, paprika doux, là un peu de العطريه تاع الدجاج، un peu de المروزيه تاع الدجاج، un peu de les épices pour le tagine، شويه د ميك العطريه نطاجين نتفيي هاتي. maintenant je veux mélanger tout. انا غنخلط كل شيء، ها هما هانتوما كتشوفوا قدامكم، ما نضرق عليكم والو، ها انا عزاز عليا سي بوغ سا كنشارك معكم كل شيء. داكشي علاش رديدو نتشراك كله غايد لاسكار. هاتي ها خلط كلشي غيلا، هاتي هاتي قلت فيه هاد حزالين جو مي لي زونيون. هانتوما انا كندير البصله، ها هي. maintenant je veux mettre ميك القزبور د المعدنوس، voilà. je mets un peu de كزبور et المعدنوس، هاتي دها voilà vous voyez. et je rajoute le reste les épices. je rajoute le reste de العطريه يقي وظالم. هاي غالي غمال العطريه ريحه تقحقي وظالم زهران. هاتي فوالا. Vous le voyez mon tagine? Regardez. Regardez mon tagine. Vous le voyez? عواغيلا تحبوه باش التاج حيقلو. غادي نغطيه باش نخليه اللحم باش يتقلى مزيان، يتحمر مزيان، ونعاود نقلبو. Je le cache jusqu'à la viande qui soit un peu bien dorée avec les oignons. Après je vais le retourner encore. انا نعاود دابا غادي ندير معكم، غادي ندير البرينو حيت غادي نخضرو بالبرقوق. ها هو غادي ندير البرينو، ها هو ها البرقوق، ها هو البرقوق، ها هو غادي نديرو يتعسل. انا غندير البرقوق يتعسل، ها هو انا درت البرقوق يتعسل، ها هو. البرقوق يتعسل غندير معاه، انا غادي ندير معاه غندير معاه une grande cuillère à soupe, 2 grandes cuillères à soupe, pardon, 2 grandes cuillères à soupe de sucre semoule، صنات المعالق مقور السنيده، 2 معالق كبار ديال السنيده،
واحد العويد ديال القرفه ها هو في البخينو. يلا مني يتعسل البخينو ها هو، خليته هنا حتى يتعسل. ملي يتعسل غادي نوريه لكم. دابا انا شعلت ليه. ها انا جيت معاكم، ها انتوما، ها هو غادي نقلب اللحمه قدامكم. ها تدها ها هو هيا تقلب حتى فيه غلاد باش يقلو مزيان. ها نتوما خوتي حباباتي، نتوما مالين الخير، داخلنا عليكم بالله. الا كاينه شي وحده كتحم تسمح ليا، سمحوا لي. الا كاينه شي وحده كتحم نطلبها تسمح ليا، واللي بغى يجي يتشارك معنا مرحبا. اللي بغى يجي يتشارك معنا مرحبا. نتوما مالين الخير، الخير من يديكم سابق. quelqu'un qui va venir manger avec nous, il n'y a pas de problème. Bienvenue chez moi. Voilà. هاتي جات يقلو مزيان. فوالا من بعد غادي نخضرو بالبرقوق. Après je veux mettre le prénom quand c'est cuit. Je mets le prénom et les œufs. Vous voyez, les œufs bouillis dans l'eau. Et voilà, les œufs durs. Voilà. Et le prénom, elle est là. Elle est là, le prénom. Voilà.
انا درت لكم شويه د الموسيقى الحبابات الخوت. هاكي حميمك الموسيقى. هاتي هاورتنا موركي قلت الله مرحبا مرحبا. هاي حاولي ميك الموسيقى. مرحبا بكم مرحبا بكم المشاهدين المشاهدات المتتبعين المتتبعات. مرحبا مرحبا. ما تقولوش ما تهليت فيكم. ها انتوما مرحبا مرحبا الخوت الخواتات. مرحبا مرحبا. Bienvenue mes frères, mes sœurs. Voilà, je vous mets la musique aussi, hein. Un tagine oriental, un bout tagine marocaine avec la musique. Voilà. انتوما مرحبا مرحبا مرحبا. انا فرحانه. النهاية. انا جيتكم للنهاية ديال الطاجين ديالي. ها هو. ها انتوما الطاجين ديالي. ها انتوما. مرحبا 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 مرحبا. مرحبا بكم الخوت الخواتات. مرحبا بكم. هنايا يتما يستما زوفلا ولا الحباب عزانين. يد الباب للخير الخير يزوار دارون كرايقات يا الخير حتى كمينس. اخوتي اخواتاتي الغزلان الغزالات. مرحبا مرحبا مرحبا. جيو تشاركوا معنا هاد الطويجين. Voilà, bienvenue mes frères, mes sœurs. Et voilà la fin de mon tagine. Elle est cuite, c'est prêt. Maintenant, elle monte juste les copines de ma fille qui vont arriver là. Et quand il arrive, je pose le tagine. On le présente encore avec tout le monde. اللي كتوحم تسمح ليا. انا كنطلب اللي كتوحم تسمح ليا. الله يعطيكم الستر. اللي كتوحم تسمح ليا. الله يرحم والديكم. اللي كتوحم تسمح ليا. ها هو الطاجين ديالي مخضر بالبرقوق. لو برينو نوار البيض لي زو لي اموند غريي. تو الموند لو كوني. فوالا كلشي هذا الخير تبارك الله راه عندكم في ديوركم. كلشي موجود عندكم. انا طيبته قدامكم ووريتكم كيفاش درت. فوالا ما خبيت عليكم حتى حاجه. وانتم مالين الخير. انتم مالين الخير اخوتي اخواتاتي. مرحبا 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 مرحبا. واللي كتحم تسمح ليا. الله يرحم والديكم. اللي كتحم تسمح ليا. اللي كتحم انا كنطلبها تسمح ليا. الله يرحم والديكم. اللي كتحم تسمح ليا. انا كنطلبكم اللي كتحم تسمح ليا. الله يرحم والديكم. يا الله تهلاو. بارك الله فيكم. يا الله مرحبا مرحبا. انا كنتسنى لي كوبين ديال بنتي يجيو. مازال ما جاو. انا كنتسنى. كنتمنى له لا يحشمني معاهم. نتمنى هاد الطاجين يلقاوه زين وما منك عليه حتى حاجه ان شاء الله يا ربي تبارك وتعالى. الله يسخر الله يسخر الله يسخر الله يسخر. تبارك الله ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله. كنتمنى ان شاء الله يلقاوه زين ويعجبهم كما بغاو ان شاء الله يا ربي تبارك وتعالى. هما صحابات بنتي عزاز على بنتي وعزيزه عليهم. كيفرحوا بنتي ملي كتمشي عندهم. ايوا حتى انا فرحت بهم. حتى انا غادي نفرح بهم. داكشي علاش وجدت ليهم هاد الطاجين. نتوما مالين الخير. والله يبقى في خاطركم. واللي بغاتو دوموندي ليا نصايبوا ليها ما كاين مشكل. اللي بغات هاد الطاجين ديالي نصايب ليها بحالو ما كاين مشكل. مرحبا مرحبا مرحبا. نتوما مالين الخير. نتوما مالين الخير. يا الله نخليكم. توتالوغ نخليكم احباباتي يا خوتي الغزلان الغزالات. ايوا بارطاجيو مي فيديو وعاونوني باش تطلع القناه شويه. عاونوني الا كنت عزيزه عليكم. ديروا مجهودكم كما رانا كندير مجهود اللي درت. كنتشاركوا معكم
ما كنخبي عليكم والو، ما كنخبي عليكم حتى حاجه. مرحبا مرحبا مرحبا، اللي درتها كنتشارك معكم. ايت ما يسمع ايت عوان ما يشلحين نغلان. مرحبا مرحبا عاوناتي كنت يهضر بي كون يهضر بي عاوناتي طغلي القناتينو شويه الله يرحم والديكم. الدور يضني هذا وندحاوح الجديد. يا الله مرحبا مرحبا مرحبا. السلام عليكم اخوتي اخواتاتي، مرحبا بكم. ها حنا حطينا الطاجين. Elle vient d'arriver les copines à ma fille, ses meilleures copines, et je suis contente qu'ils sont venus chez moi. Et ben voilà, si vous voulez goûter avec nous, venez, ma porte il est ouverte pour tout le monde, hein. Quelqu'un qui veut venir, il n'y a pas de problème. Et s'il y a une femme enceinte, je vous demande qu'il m'excuse. Et si ça le plaît, qu'il vienne me voir. J'habite au luxe. Qu'il vienne me voir et je le fais complètement. Il n'y a pas de problème. Moi, j'aime tout le monde, hein. Tout le monde entier. Quelqu'un qui veut venir, elle vient, il n'y a pas de problème. خوتي خواتاتي مرحبا بكم. احنا حطينا الطاجين ديالنا. صحابات بنتي يلاه جاو، يلاه ها هما دابا غادي يبداو باش ياكلوا. ايوا لالا مرحبا بكم. مرحبا ايات ما يسمع. باز دروك غادي يبداو ياكلوا. غنخليكم توتالور على سويت. السلام عليكم ما يسمع خوتي اخواتاتي، مرحبا مرحبا. Le voilà la suite, mes frères, mes sœurs, bienvenue. Le voilà la suite. En tout cas, bienvenue. Le voilà. On a ramené du chocolat pour des enfants. plus 5 kilos aujourd'hui. Et voilà. Yuma, même si tu n'as pas mangé. Pour les enfants, pour les grands. Non mais voilà. مرحبا بكم يا ما يسمع. اش كان مرحبا. Et c'est une femme enceinte, je voudrais qu'elle m'excuse. S'il va venir chez moi, il n'y a pas de problème. Bienvenue. Hein. Allez les enfants, approchez à la table. Voilà. مرحبا مرحبا. allez مصحتكم بالصحة. الدور يضني ان شاء الله. La prochaine fois, Inch'Allah, la prochaine fois.